معكم زيد من قناة ماك زد، وإن شاء الله اليوم راح نسمعكم بصوت مزعج جدا. خلينا نشوف إذا بنقدر نستحمل هذا الصوت ولا لا. انزل اكتب توقعك بالتعليقات إذا بتقدر تستحمل الصوت ولا لا. علي الصوت عندك على الأخير. اسمع صوت الهدوء. قادر. الصوت خلاص مش قادر، انا مش راح اكمل اصلا. وبس لما نكون وصلنا لنهاية الفيديو، اذا عجبك حط لايك. سلام.